من أمام المنازل الذي حرقت وهدمت في كربلاء، منطقة حي النصر. وينك ابو علي؟ منطقة حي النصر في كربلاء، في كربلاء المقدسة، كلها اعترضت على مود وحدة دقت عزفة بملعب، عزفة كمان بملعب، كلها اعترضت لأن قالوا كربلاء مقدسة. زين هسه من حرقت هاي البيوت تهدمت، ما حد قالوا قدسية كربلاء. وين قدسية كربلاء؟ وين القدسيون؟ قدسيون وينهم؟ قدسيون وينهم؟ صح. هاي البيوت التي احرقت وهدمت بما تسمى متجاوزين. زين متجاوزين على اليمن، على الارض. وهذا صورة الامام، وين قدسية هذا الامام؟ صورة ذبتوها بالقاع فلشتوها. ها شوف هاي السيارة حرقت. هاي البيوت هسه انا امام هاي، شوفوا هاي النار. يلا اجيت اناصر هاي المنطقة الفقراء. ها هاي البيوت كلها هدمت، هدمت كل البيوت.